argatees ni gammada yoo namni gartee dhabees ni gaddaaf nama argateef ni gammada san keeysan jiru beekadhu san gartee isdiin keeysan jirtu idan alhasadu والغل جبا نمنه هو الجب خديمهم ما والجب سقاله ما والجب خديمهم مين اللي ديمو ما والجب والبغي دانغا ما ولد التركان فتن مين اللي ديموهم ما كجرو والميدا ميدا ما ولد جيسن وفي الحديث قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم يرجما ربيتي وان جانين أي الناس أفضل قال كل مخموم القلب صدوق اللسان يا يرجما ربي على النما ينيو كل مخموم القلب شوف أنا ما قرتي مخموم القلب نفسرها وصدوق اللسان مخموم القلب خقلب إنسان كل خقلب إنسان راها قرتي وانتك كإستي في وان يوف واتك كم صدوق اللسان إنما أراد ساتين تقادبته خنا أجين قال وان جانين صدوق اللسان نعرف فما مخموم القلب صدوق اللسان نبينا نما أراد ساتين تقادبته بينه مخموم القلب يكون كم قال وان هو التقي نما كان ربي صداته مخموم القلب هو التقي نما كان ربي صداته النقي كل لا إثم فيه دليتا كان قبنه خلا يجون ولا بغي دليتا كان قبنه يجون ولا بغي خدانغانا ما تنتركان فن ناموس قبو أرم نسا دانغانا ما تنتركان فتو هركي سا دانغانا ما تنتركان فتو نما ميدو نما خنا نيندلا يسفدا دلي يدي جيم ميدو ديم نورا باتي رفتو سيخاننا مالي باتي أفروان باتي شني ولرق أبي وهذا عدوان لا لدو ميدا دليدو تيني ميت خواجي دليدو نميت خوا غرغرتوف نميت غشيدا وانا دادا صوبان غرتي وان انتاني تغرغرتي لا إثم فيه يجون ولا بغيا قديلي تكنكمني ولا بغيا قدان غارمتي تركان فن ولا غل خجبانا من كمن نمن جبنه ولا حسد وان يوم ومن العجائب أكواني تنجرتو قوتو تغرتي ورشانتو نكنو فراب سمتي شوفا كاكنو كغرتينو تقامنو ديمي چه قودي بيا ديمي أواسا خيني خانا خيزة ديم لال مالتو كان نقودا وبالدنيا دنيا ملي جاغو رنقم سلام ننجر مسجين ندوا درجة جيسي مالي جرا درجة جيسي خينيا جمانيا چو دراغا فرچو فرشو دوغو شيشا دوغو خنم شمران كينيا سنم إلا ورا رب رحمة قريف ملي لا خلاص لا يعرفون ربا مسجد ربهم بيخن دلقا چون بيخن مسجد دقاني صلاة بيخن إذن فودي ربي سبحانه وتعالى ركوبة خنا قرته ركوبة خنا فودي فجاسي قرته نخيس ركومني خندوبة هلاخة بدانا خنا وامر يتاها سيدا خنا وجد لقو فيتا دانقا تركان فتا متعدي ظالم خنا وامتا جباتي قبا كم تاتمه أكم تاتا ركومني خفجه سيقال صدوق اللسان ومخموم القلب يجون هو التقي النقي نما كان ربي صداته قل كله نيارغت هذا ميرو ما تناني أرجما مخموم القلب نياركما
ni argama hin sinje injiru jechu ummata deeme liajli siyasaan duniyaa bere liajli siyaasa danga walirra tarkaanfatu liajli siyaasa agartee si ajjeesu siyaasa jecha siyaasa arraba siyaasa ajjeecha siyaasa wal saaxilu eega kana feetawwanni kana sigale tarku siyasa min siyasa tarku siyasati min siyasa sin jannetur Sheikh Muhammad Nasruddin Albani kaze tarku siyasati min siyasa siyasa di su siyasa rai sigale siyasu magutu tidisani khaysabun min siyasa أما سيقلتي أبا إذن السياسة الظالمة سياسة لم سياسة عادلة وسياسة ظالمة سياسة عادلة هو كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم سياسة هكا تولكتا سياسة سري سياسة قرتي تمي سياسة كتاب ربي تفديسات وسياسة الظالمة وهي سياسة الدنيا ولهذا يقول إمام الشافعي السياسة ما وافق الشرع جيبر إمام الشافعي أجايب أبر لما ينتهيتون إمام الشافعي رحمه الله السياسة ما وافق الشرع سياسة يجو وان شريعة كنا ميجي أجايب أبي سياسة شريعة كنا من ظالمة يجو أما سيقلت أبا إذن حاسني مالف وري أبلو كنتا وري أبلو ما قدتا وري أبلو ما أنغو قبتا وري كنا مالف كنتا وهذا كله هزدي يوم دي فنري هزدي نتي لأنه وني كان هزدي في بغي والقرتي والغل وني كان النخيس قوتف خيس خينيا إيمانا قبو صلاة سلانو كتاب ربين قرانو كتاب ربين جو قرآن نأتي قوية قراتكم بواين أبو بيتات إذن يقول النبي صلى الله عليه وسلم إرقام ربي وانجي إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي إن الله رب يحب نجالته العبد التقي قبل شكرتي أكار ربي صداته والغني دريس المنا مرة درومه والخفي دختا خنار غنجن خنار غنجن نيجو نار كانجو إيه فيا لها على زماننا زمن خين خنا يلتمس فيه الصالحون فلا يوجد منهم إلا أقل القليل نما غاري بربادا زمن خنا نما غاري نرغت نما غاري نما نگيا غرتي خبي يبول چو غرتي بربادا هنا غرتو ظالمات وهكذا أقل القليل صالحا نما نگيا ارغچو الناس كمئة إبل رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول علمنا ما أخونا قال دبا خيسا توكو قال ميشا رفي أتي ديمتان قال لي ميشا قرتي إرني في أتا كفيتب قال سقلتمي سقلتم ميشا رفي أتي ديمو دنديس خمو يابتي ديمتو قال دبا خيسا توكو خنقيا قبو خاخلاقا نقيا قبو خاقرتي سندر بني سندم الناس كمية إبل رواية قرتي بخاريت علمنا ما قال دبا خيسا توكو قالت يابتي سوتا سيندي مخسين دربني نقرتي نقيا نما خيسا نما دبا خيسا توكو نما نقياتي أخلاقا واجفان أدبان دبرتي دبا خيسا تكتا نقيا ديرا دبا خيسا توكو خنقيا تقول على زمان يلتمس فيه الصالحون أبو ليسو
فلا يوجد منهم إلا أقل القليل إنهم أصحاب القلوب النقية والرقرتك قلبي ساني خيسي ساني نقيا نما قلبي نساء خيسي ساني نقيا أرقشون نولفات أبا نولفات ويتاتي قرقرو بتتي قرتي إني قراني سقوبت ويتاتي من فوقي بتتي إسا قران قوبت قال إنهم أصحاب القلوب النقية والإيمان الثابت إيمان قد دابتا مالتو نتكنت تقرتي إبادان الورك مالي في سلان مالي في قرآن قراني مالي في سلان دلقا صلاة الورك كجيب أكدو بيسان كجيبة تاتي كجيبة كذابة تاتي نما يوني دلقا تخكا غرتي أمتا براخ دلقا تنجر وري دلقا تسان غرتي غوتي مسجد غوتي صلاة صبي ساني غوتو زوري ساني غوتو عصرين ساني مغرب نشاي ساني غوتو يو دلقا إسان تو دلقا سريت سيقالو جرا قومين تنمو إيسا جرتي بك دلقا انجرتو إيسا جرتي إيسا جرا نمني مان كهين يقول سيقالا إيسا جرا إخواني Cabiinsa guddaa Rabbii wajji hariiroo qabaachuu dhabuun Rabbii wajji gartee wal dhabuun rakkoo khasaaraa guddoo nurra fidde ikhwaani عندما تعبس الفتن بالقلوب فتنا ويت قلبي تينيان تبت فتنان درا صلاة ديسو ترك الصلاة من الفتن فتنا ديمتي كفري العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن ترك الصلاة فقد كفر قالوا جرا بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة جدو قرباتي في جدو كفري في شركي صلاة ديسو نمني صلاة ديسة كافرة صلاة خنسلانة نجايا بوفدا صلاة خنسلانة ربي نكدرتي نجايا ساخن بربادا صلاة خنسلانة جروسا كتولتو فدا إيسا جراوني كنا تقالوا جرا إذن تناف شهوان شبهاني نتبت حالي نتخيس جرو حال هما أكاتا نتخيس جرو أكاتا بدا مالو ما في بادات ننقونه مالو ما في ربي وجول دمنا كانت نمني صلاة السلام ربي وجول دم يبيخ نمني صلاة السلام ربي وجي مال ولك أبا نمني أتي ولك أبدو غرتي وامبراتي وجي خايونتي وامبراتي قال تناف دغرتي نمني خون غنما إيمان أيوبي قلقلني كفرا سبي صلاة منابه زورين صلاة أسرين صلاة بيخات تديسي يكفر لا دو كفره قل بيخات ديسي نمني صلاة أسرين توكو بيخات ديسي فقد حبط عمله جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه دلقان سا بده دلقان سا بنانا كمت مالتو والي قال لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من المشركين من الكافرين أكس فيصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا لماذا؟
فيصبح الرجل غنمني غنم فتمؤمنا نساء مؤمنا ويمسي كافرا قلقلا على كفرين قلا على ربك كفرين قلقلا قلا غنم نساء مؤمنا منابا ويمسي مؤمنا قلقلا قرتي مؤمنا ويصبح كافرا غنمني كفرا ربت ولماذا؟ قال الجواب يبيع دينه بعرض من الدنيا أمنتيسا غرغرمو دينيسا بعرض من الدنيا مال أمنتيسا غرغرون أكمي صلاة قرتي جمعة خنا قرتي أمتا قوتون صلاة أمتا قوتو بران جمعة صلاة نسيجا ما تصير أورك بالله عليك أتي درمانو بيتي سين صلاة بيتي صلاة قبدو بيتي صلاة فرديستو warri biyyattis xiqqeenya irraa salaata fardeessu warri gartee quraanaa fi salaata jabeeffate harka mirgaatiin qabate wallahi Ameerikaa dhaqee Kanaadaa Awurooppaa Awustiraaliyaa dhaqee bikka fedhe yoo dhaqee kaayina mankaana bikka fedhe yoo dhaqee salaata laa yatruku salaata hin dhiisu jummaa isaa salaatu hin dhiisu maaltu isa dhorka illaa qawmii teenya tana malee ta jummata gartee amata guutuun salaanne jummaa jettu وميتين يتغرتي بك دلغا نين فينچان نين صلاة يتي ديمتي غرتي فينچان تاي ستيمبودو تاي دلاو جياسو سوپروايزر يو خاو غرتي غدا اججا ساني تين غرتي نين صلاة جيبه اچي غرتي در خيس دلاو جتا خانمو نين فينچان جي ديمه صلاة وصونا ما فريشاني جاهان غرتي غافتني ابدا غرتي ديدن صلاة نمني سيدي دنجو قومي صداتو قومي ربين غرتي واجوفا خيسافود سيقاله صدا خيس الدرب نما غرتي صلاة ديفني نما قرآن قرأو غرتي صلاة ديفني ربين جينو ما خناف سوپروايزر آمي أبا فده غرتي اني صلاة يوجين ديم صلاتي ملين جرتو يبيع دينه بعرض من الدنيا ديسا غرغربو فايدة دنيا ديجي صلاة تديسي دلغا أولي صلاة في دلغا أولي ديم أول دلغا بفنه سنجا جاهل لا لدو سيقاله ولا تزن أبا العرض من الدنيا والمال وريقو فسيدت بل كل متاع الدنيا عرض سواء كان مالا هرياتو عرض من الدنيا أنتم هرياتو خبجاتو أنقواتاتو دبرتياتاتو عرض من الدنيا كنت شفت عرض من الدنيا أنقو تيتي صلاة ديستا أنقو جي ورا صلاة ديسو نقرت وهكذا مالك مسجدني بغرتي بيالا وما دوت مسجد بيات دوها مسجد بيات دوها خبيالا لين دوت سيجرا مسجد بيات دوها خبيالا دوت وهذا لا شك في ذلك غافا وصوبيا غافا جيران غرتي مسجد غوتني صلاتني زعتي ويتيام من وصو مسجد دغني كاينا من كان بكفده يودك أكما بيا غوتي صلاة سنة تغرتي بيالات اللي غوتي صلاة نخي جبسيس مسجد بيا خينيا مسجد غند خينيا غافا زوري صلاة أسري صلاة جمتا قفا صلاة إبادة جمتا إبادة قويا جمتا قفا غرتي مسجد غوتا مسجد ببريدا خانا قويا جمتا تناف شيكوتي اللي قويا جمتا يومايكي قبطة قد لكم سيقال نم توقو تنديسن خطبا ستنديسن مايكي ستين كنن والفنا يرو خان امتا ركره قومين برا امتا صلاة التينمتو خوتا صلاة انجانين امني ساني دفتك مسجد قوتي صلاة وان برا راتي دبتا امتا صلاة صلاة كخافت ملي امتا صلاة اتي کرتے جنت الراواتيم تا امتا صلاة امتا توحيدن کم نگرتے دیفتے کرتے اگر ایماتی فکمار رے وان برا تیم تا
إيجا وان تانيج مسجيني بيا زافر الرانجا زاشني جنا زاجا نشيدات تبنن بيت بعد ياخس نشيدات تبنن نشيدات لفقبت نشيدات لففرت لا لا إنجرو نمنخن جمعة تاو سليم بيتا قيان هاي بو جمعة غرق جمعة نشيدا كيسا جر زيدا باديا في مقالا غريجو نما خلا نغرتو قيا جمعة تاتي نما نغرتو سنجا جرا بربا زاجا چنت نمنخن قوتا دفع مسجد دوبا فايرس نسان إلا بكيوت نمجل ديما مجل ديما إلا كينيا سيرا ديما إلى بيا سومالي غندا أمني خيجي يجيرو يجو غندا قومي تيجي إلى أمريكا إلى كندا إلى أوروبا نوجيب سي ساكو نومه أمريكا تسال في أفورشن جان سلانا يوجي يور برا دوفيس يوجي سلاتي مله يو قومي برا دوفته أرامني دوفيس يوجي سلات سومالي يو دوفته يوجي سلات أي نعم سيقولوا جرا إذن لماذا نتفتنان تينيا ودون ترك الصلاة وهذا لا شك في ذلك أبدا ملكاون تينيو أبدا غرتي ركون تينيا صلاة ديسو أبدا نتيانغا صلاة الديبنو إلى قيام الساعة كما بوهنمو بكجرو أجندا هاري ربي سبحانه وتعالى قيار راتبا سايجو دنيا سنيدة لغنى ينمالي واتكايجو سيقول جرا أكنتي مسجيني بيا ويتدوته خبيا براديس غرتي كسي دوته خاو أستراليا كسي دوته خا أمريكا كسي دوته خاو كندا ديس خا أوروبا ديس ديمي لالكا ورافان كان دوبته ديم مسجد ثاني لالكا غندا إسان غوتو إسان ولا كاجرة مسجيني ما في إنجيل لسان لا لا ربي دنياس أوركيتي ويتسان صلاة ديسان قرآن في صلاة برا ويتفقاتا دنياس دوركي إيمان إسان دوركي إزدي إسان غوته سيقاله جبا إسان كيسا دربي سيقاله أكنت دوكي راخاس ربي سبحانه وتعالى إذن دوبا عندما استهوذ على القلوب استولى قلبي تينيتنا رتي موهي سيقاله وتشرب النفوس حبها onneen tun gartee jaalala gartee addaa takka gartee dhuyde jaalala maali kamaa ushriba banuu israa'iila hubba lejri akka warri banii israa'il jaalala gartee dibicha qad lagartee wa ushribu fi qulubihim al-ijla je rabbi subhanahu wa ta'ala wa ushribu fi qulubihim al-ijla je onnee saanii dibicha dhuyde kana jechuun maal hubba al-ijla jechuun onnee irraa jaalala dibichaatiin garteef zeeroo ta'an baniin Israa'el akkana jee rabbi subhanahu wa ta'ala kama ushriba banuu Israa'el hubba al-ijla wa ushribu fi qulubihim al-ijla jee rabbi subhanahu wa ta'ala qur'aana keessatti onnee isaanii keessatti dibicha gartee jaalala onnee gartee jaalaltii gartee dibichaa onnee isaan seente qawmii tanallee wa ushribu fi qulubihim gartee hubba siyaasa لا لا تكان كين قدام كين قبيتو مغرتي سياسة يقول الآن ساني تكتا براهيرم ونو براهيرم تإني غرتي ما سنيرم ما سوني قوت كتابة خم يكون سيقاله جهلاء الناس لا يعرفون السياسة ولا يعرفون الدنيا ولا يعرفون الدين سيقاله دين الرحمن بيخن سياسة الرحمن بيخن دنيا الرحمن بيخن شوف دنيا الرحمن بيخن جهلاء الناس
أكثرنا جهال رقدان كنيا ولا لا الرقدان كنيا ولا لا قالوا جرا نما تكو كفر إنسان قول إذن دوبا وأشربوا في قلوبهم الإجلة يا ربي سبحانه وتعالى وربني إسرائيل تناف ديبيتشي سنغرتي ربي قدتني أكا غرتي جالل ديبيتشا إسان دمافته وربني إسرائيل وهكذا قومي تنا مسجداف سياسة دولار كوما جايو جان الرافوران سياسة دولار كوما خنا دبشن شنكنا كوم لما خنا يو جان ني خنا مالك مسجد ربي مو نور غارا ربي جان ور كافودوف ديماني أكنا يو جان دولار دبخنه شيخ دواي غدا سيغله خلاص أنا دولار دبخنه أمني صلاة ربي سري صلاة مسجدني أكسجين سانيتي مسجد أبون دندياني سيقولوا جرا مسجد أفغرتي دولار كم سدي كم أفر كم شن ويتني باسه كم شن دجامي كقولمتي ديبتيف إذا أنا ماري وبدأتشو سايسين قومي نيون صلاة نرائسين مالك بربادني إيجتني قومي صلاة أو سرّي تجرتي صلاة شنب بكيام أمتى تجرتي هندوف نتنا مالك الرأي جتني مسجد جارا يتنيني لأنه وني خنجرتي مالك خسخني جيسو جال لمسجد ربي يو قبات أجا ربي يو قود مش أسقوبار راجرتي سوشيال ميديا راجرتي أونلاين را مسجد راجرتي جي نما أونلاين را تجرتي مسجد راجرتي مالك مسجد أقول واسكني به انجروا يرابو ميدنا ملئ إذن نمني قرتي يا ميتشا صلاة شنن مسجدة ياممو ويتا الله أكبر الله أكبر حي على الصلاة حي على الفلاح سيقول حي على الصلاة حي على الفلاح جاءني ويتا يامن سيقول جرامي ويتا يامن راكو سانقوفا غرتي سريكن سانقوفا سريكن انجرو يجبو عندك ما قلت وهذا من أكبر البلاء مصيبة يجو مصيبة هم توركان قبض بلاء هم توركان قبض شيكوني أو إياني فرديت وقا دولاركم صدوم وقاودكم ديدم باركة سيقال جرا قومين غرتي وان براتين بافنه سيقال دين ملي وان براتين بافنه سيقال خلاص لأنه بك غرتي يوم القيامة رب سيقافته لا تذول قدم عبد حتى يوصل نربا مين اللي قبل تشاتشن ديم وانقوا أفرر رب قافته عمري تمالي فت دردرما تمالي فت هوري خانة إيسا في الدي إيسا بافت إيسا فت حلال في الدي أيه حلال فيت أي سبافته مال ربافت مال ربافت شو بور ربافت مو مال ربافت جيس خرط سقافة تايجو تكت سقله وهكذا إذن دلف وانجي وفي حديث تتداعى الأمم بين النبي صلى الله عليه وسلم داون كوبا غرتي تتداعى الأمم أمني سندرا ولرت سياما إسنر غرتي واليامن إسيامني غرتي دارا إسنغورن أكا غرتي حديث يوشك الأمم أن تداعى عليكم يوشك الأمم لا لدو سيقول يوشك الأمم يجو أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قسعتها أكنا من قرير واليامت
ummanni gartee sigala isinirra wal yaam isin daaraa godhuuf داو الوهن بسبب حب الدنيا وكراهية الموت دوبة تناف أو من قلتنا يومئذ يا رسول الله نواتي كوي قرتي أكنا مني قريتي واليامتي ولنو يامني قرتي نفتني أكنا مني قريرت خنجر خدي جي قرتي واليام قال واليامني يجو قريرة واليامني قتكت أم قرن سنتي قرتي دارا يسين قرن ويتخنا دوبا قرتي أو من قلة نحن يومئذ أو من قلة نحن يومئذ هاي قياسا نتقرتي واتي قطانيتي قال بل أنتم يومئذ كثيرون سنهدوا قياسا ولكنكم غثاء كغثاء الثيل هو من بهارات سن هو من بهارا مال قرن واتا كنكم ولينزعن من صدور عدوكم نباس رب وما قرتي أدوي خيسني خيسا المهابة الخوف صدا باسيدي صدا أدوي تيسن كيسا باسيدي إسيا ورا مسلمة أدوي تيسن كيسا صدا باسيدي إسين كيسا مو جالل الدنيا دربه أدوين تيسن صدا ملي دفتي دارا إسين قوتي خنو مو محمد تجيرو نقروتي وانا مت تجيرو أقريت أقرتي عالمني مسلمة هنا كجروتي مالك جلا فيكن ماليني الرئيس جرا بيا إسلام أجرا جي غابة ترامب أمريكا راخي سعودي دكه مالك دلسن 1 trillion invest को राजे क्वार्टर दके 1.2 trillion दुबई दके अक्कसुमत चिगले मालेनी दुबा करते ऐसे जिररे और बिरानी खन्ना एन्युत खन्ना मालका दिला खन एन्युत करते देवे इन्वेस्ट को अमेरिका रत इगा पुलिसो अगर तेमा दुबी حب الدنيا وكراهية الموت تنة ولا اختنتي حب الدنيا دنيا جالت جوفي وكراهية الموت دو جبو نمني نور غرتي ما دنيا جالت نجرا خدوا غرتي جيبو نجرا مفينو دو مفينو أكثر من ذكر هذه اللذات جميل مي أمرتو تنغرتي دميسا دواتنا سيقاله إخواني لا ما ليني چكن دا إسلاما كن دا أمتا مسلمة جر دنيا تن أينيو جالتا نو يجي خابو دو أينيو جيبا نو يجي خا أكاسي صدا إسان كيسا باسي نونكي تاتي ربي سبحانه وتعالى إذن حب الدنيا وكراهية الموت أكنا نقول أخيرا يرو هدو نتي صلاة ديفنيتي واجوفة ديفني بكسل ربي تركنو شنيرة تركن صبرة تركن شني تنير إركتشو صبرة إركتشو لا شني تجالدو شني تبردو سبخي جالدو سبخي كنمي دم نغرتي غرغاري سمني خيكا ظلمين دليني دابدو جيني سيقاله سمني خيكا ميدنا غرتي قدنگا گيسيني دابدو جيني يچوني دنديسا قربا شني خيري توكو غتا يچوني دنديسا وركوني دنديسا صلاة تيجوني دنديسا مستطانا ان دنديني نوتي إلا نوتي شني في گندما في غرتي سبوماس مال رت منكر رت فيدمنا منكر رت فيدمنا متى يا ربي تكو تكغرتي وان تك انغور كغاي ميلينيوم شبيزو تقله شبيزو متى تكغرتي الحمد لله ربي غرتي انغو نو خني جي نما صلاتي يا ربي غلني سياغي وجو نغرتو ماري غوري لفاني كسي فينده ماري رانا كستانه ودو بكز جاري دي تقله دكين اتقاد اگرتي كفر النعمه اگرتي كفر النعمة أغرتي
ويتربين سبحانه وتعالى أنقو سيخن نيمة ويتربين قبية سيخن نيمة ويتسلام ما سيخن نيمة ويتإيمان سيخن نيمة إذا نيماتنا يو واللالتو نكمة إتاتا بودان دفايجو إتاتا بودان دفا هنگا دنيان تيتيس داراتاتي أتلين دفم ستكتاتا أتوني دبمتان سنجي دنيا تيتاتي أتوني دبمتا من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه من بطأ به عمله من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه حديث عجائبات قال إمام النووي وانجي من كان عمله ناقص نمد لغاني سائر كصلاة سلان قال كظلم قرتي فبليس عمله ناقص لم يلحقه بمرتبة أصحاب العمل صدركا ورقا جولو الدلغتو جليون لكن قال فينبغي ألا يتكل إركتشو دبو على شرف النسب أني برشا شني كناتي نتي برشا ني موتيتي نتي برشا ني منتك جوتي نتي برشا ني ماريتي جي غرتي وهذا لا ينفوك أبا سفيدتون إلما ماري منتك جودا خخوتا خانيس قبه نتي إلما ماري منتك جودا خخوتا خانيس قبه نتي إلما ماري دا خخوتا خانيس قبه نتي إلما ماري أمتا غرتي دوي تلك أمة قد خلت أبا من دبر وان دبرين لها ما كسبت ولكم ما كسبتم إسان اللي وان دلغتني سانيته إسان اللي وان دلغتني سنيته واني شنيته تندادت تنجرو واني سبقه تندادت تنجرو واني غندقه تندادت تنجرو دابي وان كان نمني أصو صلاته إسلام ما والجالته غندا ولين كقلو غندا ولين أجيسو خطا ولين أي كقلو خطا ولين كمالين قد كن شفت مالي تربية بالنبونتي صلاة مغرتي سخنا صلاة نمني غرتي قوتي مسجد صلاة قرآن خنا أسوق أري نمني خن نم تكو كستميل نم تكو ولميل نم تكو ولنسام أكجرو قومين تسلا ولين دلغتي هزدي شوف خيسابا سربين لأنه نمن صلاة نما قرآن قرانه هزدي لانقوتا بيكما ركن بيكما حاسدون على وجه الأرض نما غرتي سيقاله إيمانتك كنقمنه ورّا صلاة غرتي برّيس ورّا صلاة تبته أكنا عريدا كبا ما رئيس كنو كنامي واتكيج إيمان كلالو تنافو صلاة خين ديسين قرآن خين قويا قرون ديسين استغفارا ديسين ونسيدا من ملد الدبينيجو جالت تجيبته إفين الآخين إفين بلليسين دنيان صلاة وجه تولتي سيقال دنيا دور صلاة وان دور افتاف بيخ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني في إنسي إلا ليوحدون أكنا توكي تشوم سنيف ربي توكي تشوم سون صلاة دلقات تشوسي الأوركتي ربي توكي تشوم سون دلقات تشوسي الأوركتي لا دلقات داجي ربي سبحانه وتعالى دلقتين قونقو نياتو مالي ربي دابچو دنديسا صلاة يو غرتي سورة البقرة قوتو سر قران دابچو دنديسا يو وان نگيا نياتين دلقتين وان نگيا يو نياتين ميلي خيخون سپورتي يو جبان تين دابچو دنديسا لولو رمالي صلاة ديريسان جيلو لايچو تناف شريان ديريسين آيت نمتين ديريسين فيت والكن كي ليلي ديريسان دو رسول صلى الله عليه وسلم عليه سورة البقرة فيته وتعالى سورة آل عمران وتعالى سورة النساء فيته آل عمران تصديبه ما أبدا تقوم سورة البقرة فيته ما سكوت ميلي خيخون أكم مال نياچو توري رسول صلى الله عليه وسلم عليه مال قدو توري أو بليسو يا أمة لا دنيا ولا آخرة والله دنيا سنكمنو آخرة سنكمنو قاله واتكار كان كمنو نما غرتي صلاة سر الصلاة ربي سبحانه وتعالى قاله خيسيسا مال تجار كسي إن شاء الله ونبدأ بنا
نجيت السلام عليكم ورحمة الله.